طبعا بيبيتي طلبت من عندي اسوي لها بورق، قالت بيبي انا من متابعينك واتابعك ودائما اشوف طبخاتك، انا اريد اكل بورق مالتك اللي تسوينه. قلت لها صار. هنا بلشت اسوي، سويت حشوة على صفحة لحم وبتيته وبصل وخليله كرفس اخر شي. شوفوا هنا المواد شنو شلون راح اسوي. انا عجينة البورق احب اسويها بايدي، اضيف 3 قلاصات مي، 3 خواشيك زيت ورشة ملح. هنا شنو ضفت؟ 3 قلاصات طحين وخاشوقتين نشا. باعوا هنا أنا جهزته، هنا راح يفور عندنا المي والزيت والملح، وبلش اسوي بالعجين، اضيفه وهو المي حار، وعجنه وهي العجينة حارة على ما تطلع العجينة متماسكة. وشوف شلون تصير عجينة سلسة وكلش حلوة. هنا أنا بلشت أنا أسوي بال شو اسمه البورق، شوف شلون يطلع وياي، وكلش كلش طيب، يعني أطيب من العجينة الجاهزة 100,000 مرة.